البنات نشارك معكم طلبية زبونتي من المغرب. مهم هنا خدات العبايات، ديما كنحط العبايات هما لتحت لحقاش كيشدوا الكرتونه. OK، ونوعات خدات ماشي غير العبايات، خدات حتى المخاوير حتى هما ما شاء الله راه نوعات. غادي نوريكم كلشي باش نتوما تاخذوا فكرة شنو كيتمشى. يعني ما شاء الله هذه ماشي اول مرة اللي غتاخذ من عندي. المهم هانتوما خدات هادو المتروسين، هادو بجوج متروسين، هادو مطروزين حرير اندونيسي. وخدات هذا شي حاجة رائعة ما شاء الله، هذا ساده. OK simple كيجي، شوفوا التنويعه اللي دارت ما شاء الله، شي حاجة اللي هي غزاله. هادو ديال النمر، هاد الشيفون حتى هو خدات منه جوج حرير ارماني. وخدات هذا ديال الحرير الملكي، هانتوما خدات ثلاثة ديال الحبات الحرير الارماني 3D، خدات منه هادي. عندكم هادو ديال النمر، هذا بالشال والتليجه. يا سلام هاد اللون واعر صراحة، جاني عليه بزاف ديال الطلب. هانتوما وهذا متروس، ما عرفتش كيدير هنايا، ممكن خصو يكون معنا ولكن ماشي مشكل. البنات اللي بغات شي حاجة تواصل معايا direct على الواتساب، مرحبا بطلباتكم. ما تنساوش لي القليبات وحركه ال explore باش ديما نجيب لكم الجديد. واليوم اكيد غادي نحط لكم شي فيديوهات واعرين واعرين واعرين، شي موديلات دخلت شي حاجة خطار. ديروا لي متابعه باش يوصلكم الجديد. مرحبا بطلباتكم.